لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. तमाम यहाँ पहली सफ़े पहले मुकम्मल कर लें, दरमियान में खाली जगह न छोड़ें, मोबाइल फोन बंद कर दें, वसाइल हम बर्बाद हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أفضل ذكر لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على نبينا صل على محمد اللهم صل على كريمنا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم صلى الله عليه اللهم ربنا تقبل منا صلاة الفجر مع جميع جماعة الحاضرين كما تقبلت من الأنبياء والشهداء والصالحين اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم اشفعنا فإنك خير الشافعين صلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين بحرمة سيد العالمين مصطفى جانے رحمت تیلا سلام شمع بز میں ہدایت بیلا سلام شمع بز میں ہدایت بیلا اج سوانی گلی چمکت آقا چاند سوہانی گلی چمکت آقا چاند اس کے اپنوں سے ساتھ پیلا ہو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پیلا ہو سلام شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام نبی پہ حد دونوں اہل بیت نبی پہ حد دونوں خاندان رسالت پیلا ہو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پیلا ہو سلام شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام مولانا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق محمد سید القونین والثقلین محمد
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم मालिक मेरे भेजना हरदम दो सलाम मालिक मेरे भेजना हरदम दो सलाम अपने दिल की सबसे ऊंची है शाम मौला या خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.